لأنني أرى فيكم مستقبلا زاهرا وأفضل من الزمن الذي كنت مدرسا في هذه الجامعة. وبارك الله فيكم وقواكم ووفقكم لما يحبه ويرضاه. أما بعد، فإننا ننتهز هذه الفرصة فإنني أنتهز هذه الفرصة أن ألفت أنظاركم إلى أمور تالية، وهي 7. ما عندي وقت وما عندكم أيضا فرصة لتطويل هذا الموضوع، ولكنني ألفت أنظاركم إلى أمور تالية وأظن أنكم تعرفونها أكثر بكثير مما كنت أعرف أيضا. أولا بأول، اغتنام هذه الفرصة للاهتمام بممارسة النطق بممارسة اللغتين العربية والإنجليزية تحدثا وكتابة عن طريق الإنترنت وعن طريق الصحف والمجلات العربية بوجه خاص. لا تضيعوا أوقاتكم في الجوالات والبرامج الترفيهية. اقرأوا عن طريق الجوال، عن طريق الموبايل، عن طريق جوالات برامج عربية، مسرحيات عربية وكتب، والاستماع إلى المصادر والمراجع العربية مباشرة. ثانيا، التضلع من التحدث باللغة العربية، وخاصة التدرب على اللهجة الدارجة العامية نطقا وكتابة، لأننا لا نتمكن من الفوز بالحياة في العالم العربي بدون التضلع من التحدث باللغة العامية والدارجة المحلية. وفي هذا الموضوع كتب عديدة أيضا، والإنترنت بوجه خاص، وسائل الاتصالات عن بعد تفيدنا كثيرا في ذلك، فالاهتمام بذلك مهم جدا. ثالثا، تجديد الخط. في هذا العصر تغيرت جودة الخط، معايير ومقاييس جودة الخط أيضا. فمثلا في قديم الزمان كانوا يكتبون بين السطرين مثلا محمد ميم ح ميم دال هكذا. وفي العصر الحاضر انهم يكتبون على السطر كاللغة الإنجليزية، ميم على السطر، ح على السطر، ميم على السطر، دال على السطر. ما في يعني سبورة، لكنني أظن أنكم فهمتم جيدا. بتجويد الخط عن طريق الكتابة العربية مهم جدا جدا، لا غنى عنه. خامسا، تصحيح كتابة الهمزات. مثلا الهمزة تكتب على ألف باب الإفعال فقط، أو أغراض
أو محلات أو أمكنة يعني محددة، ولا تستخدم همزة بباب الاستفعال مثلا. فالاهتمام بتصحيح كتابة الهمزات، همزات الوصل وهمزات القطع وهمزات أخرى أيضا كذلك مهم جدا. اغتنموا هذه الفرصة أيها الأبناء، أيها البنات، أبنائي وبناتي المستجدين بوجه خاص، والأساتذة هم جيدون جدا، يستفيدوا في هذا المجال، وإلا فتكتبون اللغة العربية وتخطئون فيه، فالعرب يقولون هذا من العجم لا يعرف، لا يستطيع أن يصل إلى مقاييس أبناء العرب. وسادسا لابد لنا من أن نجعل نصب أعيننا مؤسسي هذه الجامعة الإسلامية العريقة، وعلى رأسهم شيخ الهند محمود الحسن، رمز لجهود الاستقلال الهندي ورمز للتمسك بالكتاب والسنة. وثانيا رئيس الأحرار محمد علي جوهر، أول مؤسس وقائد رئيس. عندما تأسست هذه الجامعة في عام 1920 في أليغڑ، نقلتها إلى كرول باغ، ومن كرول باغ إلى هذا المكان. ومعهم أيضا قدوة لنا الدكتور زاكر حسين رحمه الله عليه، المؤمن المخلص القوي متمسك بالكتاب والسنة، ومعاملة مع الإخوان الهنود الهندوس والسيخ والبوذيين كلهم بالحكمة والموعظة الحسنة، بدون العنف، بدون الشدة. وأيضا هو لابد لنا من أن نصب عيوننا. وشيخ الهند ورئيس الأحرار محمد علي جوهر أول مؤسس هذه الجامعة، تعرفون، أريد أن انتباهكم إلى هذا. هو أول ما دعا الكفاح ضد الإنجليز، وسيد المهاتما غاندي كان يستفيد منهم بكثير واعترف بذلك كثيرا. كان متمسكا بالكتاب والسنة، ومع ذلك كان محبا للاستقلال للهند وأبناء الهند بغض النظر عن التفاوت الديني والطبقي. وأنتم تعرفون حاليا قضية فلسطين قضية مهمة جدا، ورئيس الأحرار محمد علي جوهر دفين في القدس حسب أمنيته. إنه أعلن ضد الإنجليز أنني لن أعود إلى الهند ما لم أحصل على الاستقلال الهندي كتابيا، ولم يعود. وبعد ذلك حسب وصيته توفي في إنجلترا وانتقل إلى القدس، إلى بيت المقدس، وهو دفين في ذلك. ولا بد لنا من أن نجعل نصب عيوننا هؤلاء الناس، خاصة جهود جبارة الذي قدمها من المؤسسين على رأسه محمد علي جوهر رحمه الله عليه ورحمه الله رحمة واسعة. وأخيرا لا آخرا، نجعل هدفنا الرئيسي النجاح في الآخرة، ونفضل الآخرة الأبدية الخالدة، النجاح في الآخرة الأبدية الخالدة على هذه الدنيا الفانية
المؤقتة. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم أجمعين، وأتقدم إليكم حبي وتقديري يا أبنائي ويا زملائي الأحباء، وشكرا لكم لاستماع هذه الكلمات الوضيعة التافهة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.